صباح الخير. صباح الخير. تستيقظ من نفسك، تشرب القهوة وحدك. ما الذي أيقظك هكذا؟ لم أنتبه للساعة وجدت نفسي هكذا صاحيا. قلق أفغانستان؟ ربما. أخشى أنه قلق العشق والغرام. ابتدأ حديث النساء. سأوقظ الأطفال، حان وقت المدرسة. السلام عليكم. وعليكم السلام. مأمون. إلى أين؟ أخرج ككل يوم ولم تعتد أن تسأل. لأنني بحاجة إليك. إذن أرجع سريعا. منذ فترة طويلة وأنت على هذه الحال. تخرج لا تعرف إلى أين، وقد تغيبت أياما وليالي. ماذا تريدني أن أفعل؟ لماذا لا تساعدني في المحل وبعد زمن تستلمه كله؟ يا أبي، أنا لا أحسن التجارة ولا أفهم فيها. تتعلم. أنت ذكي يا مأمون. لا أحب التجارة ولا أريدها. ماذا تريد إذن؟ أنت ضائع منذ عدت من جحيم أفغانستان. أفغانستان لم تكن جحيما، كانت باب الجنة مفتوحا لنا للاستشهاد فيها. عدت عن أفغانستان، فابعد هذه الأفكار عن رأسك. إذن لي يا أبي، سنتحدث في هذا عندما أعود. لا تتأخر اليوم كالعادة. أخوك منصور وزوجته والعائلة سيأتون لزيارتنا. كلهم؟ نعم، كلهم. حاول أن تحضر أمك معك وأنت راجع، نفرح برؤيتها وتتسلى. أمي لا تحب أن تفارق دارها، ولكني سأحاول. ولا أظن أن منصورا سيأتي. لماذا؟ ألا تسمعين بما يحدث في البلد؟ ومنصور ضابط في الأمن، والأمن في حالة استنفار قصوى. نحمد الله أننا خرجنا من أفغانستان سالمين، فلحق بنا هذا الكابوس إلى هنا. في أفغانستان كنا نجاهد، فلا تقارني. لا أقارن، ولا أريد أن أتذكر. المهم حاول ألا تتأخر. أتظن أن بدر الدين سينجح في إعداد المتفجرة؟ سينجح بإذن الله، سينجح. فقد تعلم الكثير في أفغانستان حتى صار خبير متفجرات. إنه دائم التحسر على أفغانستان وأيام أفغانستان وأيام الجهاد. يا فضل، الجهاد ليس محصورا بمكان أو زمان.
الخير؟ صباح الخير. ما هذا النشاط يا وداد؟ هل نمت هنا؟ لا، وجدت نفسي مستيقظة باكرة فجئت إلى العمل. لا بأس، لا عليك. أنا لا أهتم إلا بالعمل والنتائج. أخلاق أفغانية؟ أخلاق بلا جنسية على الإطلاق، أخلاق عملية. ماذا عن العمل؟ انتهيت من ترتيب المقاطع الأساسية لشارة البرنامج، ولكني تركت هامشا مفتوحا لاقتراح جديد. بشأن ماذا؟ اسم البرنامج. اسم البرنامج ألا يعجبك؟ خلف الحقيقة. أجل، خلف الحقيقة. أليس اسما جميلا؟ لا أعتقد. سميه أنت إذن. سميته. ما رأيك بنقطة تقاطع؟ نقطة تقاطع. اسم جميل. اعتمدي هذا الاسم ورتبي الشارع على هذا الأساس. أرني. ألو. نعم موجودة. حسنا. أستاذ رشيد، المدير يريدك. حسنا، نكمل فيما بعد. ماذا؟ باصوا مدرسة؟ كيف حالك؟ ماذا هناك؟ تفجير، يبدو سيارة مفخخة. ضحايا؟ لا تفاصيل بعد. الأشرطة جاهزة. كل شيء جاهز، لا تقلق. سأنسق كل شيء. وداد بسرعة. ماذا حدث؟ انفجار باص طلاب وضحايا بالعشرات. يا إلهي. بسرعة. الأفضل أن تبقوا في المكان نفسه. كثرة الظهور والحركة قد تثير الشبهة، وهذه الأيام وفي الظروف الراهنة أصبح الوضع شديد الحساسية. صحيح، لكن تغيبنا عن أهلنا ودورنا سيثير الشبهة أكثر. فلتكن الحيطة والحذر. أين وصلت بإعداد الموضوع؟ ما زلت أعمل عليه. قد تكون هذه عملية أخيرة، أقصد بالنسبة لنا. لا ندري ما يكون وراءها، لذا يجب أن تكون كبيرة وصائبة، مؤلمة وموجعة. إن أردت منكم شيئا أبعث إليكم الأخ جعفر. لا تأتوا أنتم إلى هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نعمل معا في هذه المستشفى منذ 4 سنوات، ولا يعرف أحدنا شيئا عن الآخر. المرضى لا يتركون لنا مجالا، يستحوذون على كل الوقت والاهتمام. كأننا نحن الذين نعمل في هذه المهنة نفرغ كل شحنتنا الإنسانية على غيرنا. والطريف أننا بعد ذلك قد لا نراهم، لا نعرف من أخذ مشاعرنا وذهب بها. أمي ما بك؟ اشتقتي لأبي؟ تعودت أن أبقى وحيدة، ما عاد يكفيه هذا المنزل الواسع. أصبح يقضي معظم أوقاته في الطائرات والفنادق أكثر مما يقضيها في منزل. ألا تعرفين متى سيرجع؟ يفاجئني بالسفر ويفاجئني بالرجوع. عمله يجبره. أقول عمله وكأنني أعرف شيئا عن طبيعة وحقيقة عمله. أبوك يتكتم بشأن العمل، وما يهمك أنت وعادل ما دمتما تعيشان حياة هنيئة مريحة. ألم يرجع عادل من الجامعة؟ ربما رجع، ولكن ليس إلى البيت. الحمد لله أنني أجد في هذا المنزل من أتحدث معه. هيا إلى الداخل. لم تحدثني عن برنامجك نقطة تقاطع. جاهز؟ تقريبا. علمت بأن الحلقة الأولى ستكون عن العمليات الإرهابية. وهل نستطيع أن نفكر بغير هذا الموضوع؟ والبرنامج الوثائقي؟ على وشك الانتهاء منه، ولكن كما ترى في كل يوم يضاف شيء جديد. طبعا، ما دام هذا الكابوس المرعب يتصاعد. عن إذنك، أريد أن أتصل بالبيت. ربما كان عملا فرديا غير مرتبط بأي جماعة، بل هذا من سوء التنفيذ. الظاهر أن من قام بالعملية يجيد حمل المتفجرات وإعدادها، لكنه لا يجيد قيادة السيارة. بل خاف. لم يكن إيمانه متينا، أراد أن يتراجع في اللحظة الأخيرة فأفلت زمام الأمر من يده. على كل لا أظن أن باص المدرسة هو المقصود. مركز الأمن كان هو الهدف. مساكين هؤلاء الأطفال لا ذنب لهم. هذا الحادث سيردع الأهالي عن إرسال أبنائهم إلى مثل هذه المدارس التي تغلب علوم الكفر والإلحاد على علوم الشريعة الإسلامية والدين الحق. هذا إذا صدر بيان عن أي جهة يقول أن باص المدرسة هو المقصود، لكنني لا أظن أن بيانا كهذا سيصدر عن أي جهة. هذا مأمون، لعل عنده خبرا عن العملية. ألم يكن الباص هو المقصود؟ لا أظن. كل الضحايا من الأطفال ومعلمة الباص وجرحى من المارين في الشارع. ضحايا الصدفة. أوقف الشريط. ضحايا وأشلاء وأطفال بالصدفة؟ ما رأيك؟ المشاهد قاسية مفزعة لا تحتمل، لكن الحقيقة يجب أن تظهر كاملة. إذا نكتفي بالخبر وبعض الصور. ألم يصدر بيان عن أي جهة بتبني هذا الحادث؟ لم يصدر بعد. الشيطان نفسه يتردد في تبني هذا الحادث. لم يكشف شيء عن العملية حتى الآن، ولا نعرف من قام بها. عملية غبية وغير مدروسة أخطأت هدفها. اسمع، عليك أن تبلغ الجماعة بتأجيل عمليتنا إلى حين. لماذا؟ هذا وقت مناسب تنشغل فيه أجهزة الأمن عنا. لا، سيزداد الحذر والرصد وتعبأ أجهزة الأمن. الأفضل التريث إلى أن تنسى العملية. سأبلغهم بذلك.
السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. نعم سيدي. نعم اتخذنا حالة التأهب القصوى. حاضر. نحن بدأنا التحقيقات الأولية وأرجو أن نصل إلى نتائج جيدة في أقرب وقت. حاضر. تبدو متعبا وتحتاج إلى الراحة. متعب نعم، ولكن لا أستطيع أن أغادر. ألا ترى الوضع الذي نحن فيه؟ المهم أن نتوصل إلى نتائج تجنب الناس الأخطار. قبل قليل أحضروا متهما بالسطو المسلح على بنك. كثرت هذه الجرائم التي تستغل الأوضاع المضطربة. أمي إلى أين؟ كل يوم تسألينني وتعرفين أنني ذاهب إلى العمل. محطة الوقود. محطة الوقود. شاب وجامعي يعمل هذا العمل. وهل وجدت غيره؟ سأعمل به إلى أن أجد أفضل. ولماذا في الليل؟ يا أمي، سأرضى بأي عمل في الليل أو في النهار إلى أن يفرجها الله. إن شاء الله. ادعي لي. الله معك. ياسمين، حمزة، العشاء جاهز. نريد أن نتفرج على أفلام الكرتون. أين بابا؟ اتصل بابا وقال إنه سيتأخر قليلا. دائما يتأخر. شغله يا حبيبتي. ننتظره. الآن موعد العشاء ثم النوم. لكننا نريد أن نتفرج على أفلام الكرتون. قلت تفضلا. نعم يا حبيبتي. لا تنسي أن تأتي لاجتماع الآباء غدا. حسنا يا حبيبتي. لماذا لم يأتي بابا؟ ألم أعد أنفع؟ أليس كذلك؟ أنت أحلى أم في العالم. وقل لأصدقائي يأتي آباءهم إلا أنا. سيأتي يا حبيبتي. سيأتي حقا، لكنهم لم يعادوا يحبنا. عليك أن تنامي الآن. تصبحون على خير. أين مريد؟ إنه في الشغل. ألا يقدر شاب مثله أن يجد عملا غير هذا؟ لا تلومه يا شاكر، الولد يعمل جهده. لا ألومه، أشفق عليه. كنت أريدك في موضوع آخر، ولكن الأحداث تفرض نفسها علينا.
بالتأكيد هذا العنف الدموي لا يمكن لأحد أن يتجاهله. كابوس مرعب. وهذا الكابوس لا يمكن إنهاؤه والخروج منه إلا باليقظة والوعي. أجل. أستاذ رشيد، أنت عايشت أحداث أفغانستان كمراسل صحفي. أجل، لسنوات كأنها دهر بحاله. هناك أمر. ماذا؟ أترى ما يحدث هنا وفي أماكن أخرى من البلاد العربية والعالم نتاج تلك المرحلة الأفغانية؟ ليست هناك مؤشرات دامغة، وإن كان هناك بعض من الأدلة في هذه الدولة العربية أو تلك قد تفي بالإجابة. الحالة الأفغانية يا أستاذ، من الذي صنعها من البداية من الأساس؟ أمريكا. وها هي قد انقلبت عليهم بعد أحداث 11 من سبتمبر، وألصقت بهم تهمة الإرهاب وعممتها على المستوى الدولي، فاحتلت أفغانستان لمكافحة الإرهاب هناك بعد أن كان جهادا مصنوعا بامتياز من قبلها فيما مضى. المجاهدون العرب يا أستاذ فقدوا ساحة الجهاد والخلافة في أفغانستان، وها هم يبحثون عن ساحة بديلة في عواصم العرب. تعال يا أحمد. أرسلت الفيلم إلى الأخبار. أريد أن أشاهده قبل أن يبث. يجهزونه. اسمع يا عماد، حضر لنا الشريط، سأراه أنا والأستاذ رشيد. لا أريد مشاهد فاجعة. الحادث بحد ذاته مفجع. يا عماد، يكفي الناس من الذعر والفزع. وبعد يا أستاذ رشيد. ها هي أخيرا قائمة بالعمليات التي نفذتها حماس بالفترة الأخيرة. ألا يضم الموقع صورا للشهداء؟ طبعا يضم. وماذا في ذلك؟ لماذا تصر على أن نشاهد هذه العمليات؟ ألا يثلج صدرك ويفرحك مثل هذه العمليات؟ أنا أرى أن مثل هذه العمليات تعود بالنفع الكبير علينا وتلفت أنظار العالم. كفاك هذرا يا أخي، كفاك هذرا. العالم لن يرضى عنا مهما فعلنا. العالم سعيد بفسقه وفجوره وكفره. كما تريد يا أخي حمد، لن أخوض معك جدلا لا طائل منه. أعيدي هذا المشهد. هذا المشهد بشع وقاس وليس من المناسب عرضه. ولكنه حدث وعرض في الأخبار. هذا برنامج وليس نشرة أخبار. قد يقبل في الأخبار ضمن الحدث، ولكن في برنامج. معك حق، الحادث مؤذن. نقرر فيما بعد. لو أن السيارة صدمت بجدار المركز الأمني لكان عدد الضحايا أقل. هذا صحيح. خبراء المتفجرات أكدوا بأن وقود السيارة والباص زاد من القوة التفجيرية للعبوة. ما رأيك؟ قوة الانفجار لم تترك لنا أي دليل. لا أدري، لكن من الواضح أن منفذ العملية ليس متمرسا. اذهب وخذ قسطا من الراحة. شكرا. ألو. أهلا عبد المنعم. أهلا. لا اليوم لا أصلا. لم أعد أحتمل. احمد الله أنك تشاهدين هذا على الشاشة وليس في مواقع الأحداث. كريم، أعد لي مشهد تفجير بيت العزاء ببغداد. يا إلهي، تفجير في بيت عزاء؟ يا إلهي. وداد، اذهبي وارتاحي. ارتاح؟ لا أظنني سأرتاح، ولكني سأذهب. أعد لي مشهد العزاء. استغفر الله العظيم. أصبح الإعلام مستهدفا
جاء دورنا يا كريم، وقعنا في دائرة العنف. لماذا لا تسميه إرهاب؟ لا، الإرهاب ما زال تعبيرا مختلفا عليه، غامض مبهم. ادخل. أستاذ رشيد، المشاهد التي طلبتها من مسلسل الإسماعيليين ومسلسل القرامطة. شكرا. لم أفهم بعد، لماذا تصر على ربط أحداث تاريخية طواها الزمن بأحداث نعيشها اليوم؟ ربما ليقول إن العنف السياسي كان موجودا منذ زمن وعلى امتداد تاريخنا نحن العرب، وأنه ليس اختراعا تنفرد به سلطاتنا في هذا الزمن. أعد هذه اللقطة. مساء الخير. مساء النور. تعشيت أم نسيت نفسك كالعادة؟ لا بنسى نفسي، لكن لكثرة ما رأيت من مشاهد مريعة على الشاشة وفي التلفزيون سدت نفسي. أمرك غريب يا رشيد. ما الغريب؟ ما تراه الآن على الشاشة فيما سبق كانت كل هذه المآسي والبشاعة من حولك، ولم تكن تتأثر مثل هذا اليوم. عندما كنت هناك كنت أقوم بعملي بمشاعر محايدة يا ليلى، أما الآن فقد اختلف الأمر، حتى إن رأيته على الشاشة أحسه يتغلغل تحت جلدي. الأولاد نائمون؟ ناموا، غدا مدارس. وأنا سأنام أيضا. انتظرت مجيئك لنتحدث مع بعضنا. جئتني بهذا الحديث المكرب. تصبح على خير. وأنت من أهله. نائمون حقا. تأخر مأمون، أرجو لا يصيبه مكروه. قل لن يصيبكم إلا ما كتب الله لكم، وكل ما يأتي من الله فهو خير. مأمون، احذر أن يكون قوات الأمن أعداء الله. أعداء الله لا يدقون الباب بل يقتحمونه. السلام عليكم. وعليك السلام، لما تأخرت؟ الحيطة والحذر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا أحضرت يا مأمون؟ ملابس النساء. لماذا؟ سيضطر لارتدائها من يخرج للتجول والترصد. لم يعد الأمر سهلا بعد العمليات الأخيرة. تقصد أننا سنرتدي ملابس النساء؟ ارتداؤها لا يعني أن نتشبه بالنساء، وإلا ستضطرون أن تبقوا في هذا الجحر. كيف تسير الأمور؟ جيدة إلى الآن، ولكن كمية المتفجرات الموجودة غير كافية. لا بأس، سنحصل على المزيد بإذن الله تعالى. ألا تريد أن تنام أنت أيضا؟ ألم يناموا بعد؟ حمزة أفاق. لم ينم حتى حكيت له حكاية. كنت سأنام أنا قبل نهايتها. احكي لي حكاية أنا أيضا. لتغفو؟ يعتمد هذا على الحكاية. مصر؟ جدا. حسبت أن لدي طفلين فقط، يبدو أنهم صاروا 3. قضاء وقدر. وأنا قبلت. كيف تريد الحكاية؟ للأطفال أم للكبار أم للشيوخ والعجائز؟ للأطفال. أريد أن أنام ولو ليلة واحدة فقط من عمري على طريقتهم. الأولاد حتى يسمعوا الحكاية جيدا لابد أن يسمعوا الكلمة أيضا. حاضر. أطبق الأوراق. حاضر.
هاتي القلم. قل التوبة. والآن قم معي إلى المطبخ نحضر العشاء سويا، وبعد أن تتعشى وتغسل فمك وأسنانك أحكي لك الحكاية. موافق؟ موافق. هيا. غدا بإذن الله تعالى يذهب فضل إلى مكان أعينه له، يقابل فيه أحد أخواننا، سيزودك بما نريد، ولكن عليك أن تذهب متخفيا. لا تقل بأن علي أن أرتدي ملابس النساء تلك. لا بد من ذلك يا فضل، لا بد. لن أفعل، أعوذ بالله. فضل، هذه توجيهات أمير الجماعة، علينا أن نذعن لها جميعا. سقى الله أيام الجهاد في أفغانستان، كنا نواجه عدونا الكافر بصدورنا المكشوفة وسلاحنا البسيط وننتصر. أتذكرون معركة جاجي؟ وهل يمكن أن ننساها؟ مأسدة الأنصار. كنا قلة بأعدادنا وبأسلحتنا ونتمسك بالإيمان الكبير، وكان الروس كثرة بأعدادهم وطيرانهم ودباباتهم وأسلحتهم. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. وها نحن في ديارنا نضطر أن نتخفى بملابس النساء. أما كانت أفغانستان ديارنا قبل أن ينسحب منها الروس ويغزوها الأمريكان؟ بلى، كانت ديار الإسلام في الإسلام، والولاء للدين وليس للطين. الوطن ليس طينا يا فضل. عندما يطبق الإسلام الصحيح، إسلام السلف الصالح. أليس هذا ما نسعى إليه بعون من الله؟ رحمة الله على شهدائنا هناك وفي كل مكان. كم من إخوتنا تركنا هناك في قبور لا يعلم إلا سبحانه في أي قفار وأي جبال هي الآن. إن الجهاد عبارة عن سلسلة مكونة من 4 حلقات متصل بعضها ببعض، والموت في الرباط. قل لي معين، ماذا كنت تسمع يا بني؟ خطبة من إحدى القنوات. ألن تنام؟ إن لجسدك عليك حق، هيا نام بسرعة. أمرك يا أمي، سأنام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. لقد بذلت جهدا كبيرا لكي يتم هذا الأمر،
ولكن هذا لن يحدث اليوم. سأحدد لك الموعد والمكان والشخص. حسن. هيا. يا الله. بسم الله. بسم الله. فضل. سبحان من قسم الأرزاق ولا ينسى من فضله أحد. صباح الخير. صباح النور. اعتقدتك نائم. ياسمين وحمزة أرادا أن يرياك قبل الذهاب إلى المدرسة. صارا يشتاقان إليك. وأنا أيضا، ولكن ماذا أفعل؟ آتي متأخرا في الليل وهما نائمان، ويذهبان إلى المدرسة وأنا نائم. خفف عن نفسك قليلا. ماذا في الصحف اليوم؟ لا شيء كالعادة. خفف عنك قليلا. قم نم قليلا. إن لم أنام بالليل سأنام في النهار. لا تذهب إلى العمل. لا أستطيع، هناك برنامج يضغط على دماغي. غدا التسجيل. عن أفغانستان أيضا؟ ليس بالتحديد، حول ذلك. سأجهز الإفطار. اجعليه دسما. اشتقت إلى الشاي الأفغاني. يبدو أنك بت تشتاق لكل شيء أفغاني. نعم، لا أنكر. كانت سنوات وأيام لا تنسى، ستظل محفورة في الذاكرة. انظروا إلى حالنا هنا، كأننا في جحر. لن يبقى الحال هكذا. عندما يريد الله تتحقق الغاية. تفجير هنا وتفجير هناك لا يقيم دولة إسلامية. ما الذي تقوله؟ أهكذا تنظر إلى الأمر؟ لو أننا قاتلنا الروس بهذه النفسية لما انتصرنا عليهم وأخرجناهم من أفغانستان. لسنا وحدنا المجاهدون العرب من أخرجهم. أنا لم أقل وحدنا، بل قصدت الجهاد الأفغاني بمجمله. لا تنسوا الظروف الدولية أيضا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ماذا لديك؟ الشيخ نعمان يطلب إليكم أن تؤجلوا العملية ريثما تصلكم تعليمات أخرى، وقد نضطر إلى تغيير الهدف. لماذا؟ لقد رصدنا المنطقة وهي ملائمة، وقد تثير ضجة أكثر من غيرها لما فيها من جنسيات مختلفة، ومن بينهم نصارى أجانب وكفرة. هذه العملية ستوجه إلى أعداء الله في كل أنحاء العالم. هذا ما طلب مني أن أنقله إليكم، ولا أعرف الأسباب. لدى الشيخ نعمان أسبابه. على كل سنتأخر، فنحن ما زلنا بحاجة للمواد المتفجرة. من المفروض ألا يأتي أحد إلى هنا. نحن من يذهب إليكم. هذا المكان يسهل اكتشافه إذا كثر الذهاب والإياب منه وإليه. كنت حذرا. هل بقي شيء؟ أمر آخر. ما هو؟ حملة التحريض الإعلامية ضدنا التي راحت تنتشر عبر وسائل الإعلام صارت مؤثرة وعلينا الحد منها. إنها سلاح ذو حدين، فهي أحيانا تكون ذات نفع لنا حتى وهي تحرض ضدنا. لولاها لما عرف الناس إننا موجودون ومؤثرون أيضا. لكن هنالك اصطفاف بشع ضدنا من وسائل الإعلام، وخاصة القنوات التلفزيونية. فقد انتقل الأمر من عرض وجهتي النظر إلى التحريض ضدنا وضد أهدافنا، وكأنه ضد الإسلام. ليست القنوات التلفزيونية فقط، بل والإنترنت. إنني أبحث كل يوم وأجد السوء الذي يتحدثون به عنا. وهذه القنوات التلفزيونية تأتمر بأمر أعداء الله وأتباع إبليس، عليه وعليهم لعنة الله إلى يوم الدين. من منكم يذكر الصحفي رشيد أثناء الجهاد في حرب أفغانستان؟ ومن منا لا يذكره. كانت تقاريره شجاعة ومواقفه جريئة ومنصفة. لا أنساه. كما قال عبد الحق، كانت تقاريره إلى جانبنا وكأنه واحد منا. حتى انتصارنا على الروس، وبعد ذلك لم أره أو أسمع عنه في أفغانستان. طرد منها أثناء حكم طالبان، وتحول إلى حملة التحريض الإعلامي ضدنا. إذن فقد اصطف مع من يصفون جهادنا بالإرهاب. فما رأي الشيخ نعمان في هذا؟ ستعرفون بالأمر في حينه.
ليلى ليلى، تأخرت. كيف ستعمل وأنت لم تنم كما يجب؟ تعودت. في أفغانستان كانت تمر علي أيام وليالي لا أعرف فيها طعم النوم. أحيانا كنت لا أنام خوفا من أن أموت وأنا نائم. متى سيزول عنك كابوس أفغانستان؟ عندما يزول عنا جميعا. هيا نتحدث فيما بعد. هذا إذا عدت في وقت نراك فيه. سأحاول.